نشوف بقى كده خلص ولا لسه. لا تمام، خلاص كده تمام. نروح ننشر بقى. خلاص كده نشرنا. هو تقريبا الهدوم كلها ناشفه يعني، بس ايه برضو يستحسن تاخد شويه شمس، زائد ان الجاكيت والحاجات التقيله لسه فيها شويه ميه، فقلت ايه انشرهم شويه وبعدين ان شاء الله كمان ساعتين ولا حاجه. هما الساعه دلوقتي 2، ياخدوا شويه شمس لحد الساعه 4، وبعدين بعد الساعه 4 ابقى اجي بقى اخدهم اطبقهم واحطهم في الاوضه. خلاص لميت الغسيل نشف، هروح بقى اوديه الاوضه عشان هنخرج نتمشى شويه النهارده، لان الساعه دلوقتي داخله على 4 واغلب الناس خلصت شغلها يعني. فنروح اودي بس الحاجه وارجع الباسكت وبعد كده نبتدي نتحرك.